بدأ التسجيل مش هيك؟ طيب محاضرة اليوم اللي هي خلينا نحكي المحاضرة الأولى بعد المقدمة، فعشان كده نسميها lecture number 1 بعنوان CMOS Technology Long Channel MOS Models. الآن مكتوب long channel، فيعني معناته أكيد هذا بيعني لي إنه في شيء اسمه كمان short channel. الآن بالنسبة لللونج channel والشورت channel، بالنسبة للشورت channel واللونج channel اللي بيحدد اللي هو الشانل لينث تبع الموسفيت. ما بعرف تتذكر الستركشر تبع الموسفيت ولا لا، بس اذا ما تتذكروه كمان شوي راح افرجيكم اياه. ولكن اللي بيحدد اللينث اللي هو بيحدد الشانل او يعني اللونج شانل او شورت شانل اللي هو اللينث تبع الشانل. واذا كانت above 1 مايكرومتر بنسميها لونج، اذا less than 1 مايكرومتر بنسميها شورت شانل. طيب الان الريدنجز اللي لازم يعني في بعض السكشنز لازم نقراها من الكتاب. طبعا احنا اعطيناكم امبارح الكتاب التكست بوك تبعنا اللي هم سكشن 2.8 2.9 2.10.1 2.10.2 وكل من السكشنز 1.1 1.5.0 1.51 1.52 and 1.53. فهذول السكشنز اقراهم من الكتاب، يعني ضروري انك تقراوهم لانه احنا هاي السلايدات يعني مش كل شيء متضاربين فيه فقط الموجود بالسلايد. يعني احنا بنعطيكم المواضيع وانتم لازم ترجعوا للتكست بوكس اللي اعطيناكم اياها. طيب الآن in the first lecture we will cover some of the background that positions this course as an introductory course on circuit design using CMOS technology. يعني تذكر انه هذا الكورس هو مقدمة للانالوج سيركت ديزاين، واحنا حكينا يعني يمكن كل موضوع من المواضيع اللي راح نطرحها بهاي المادة هو ممكن يكون مادة بحد ذاته. فاذا فقط ايش المادة هي عبارة عن مقدمة للانالوج سيركت ديزاين، او خلينا نحكي للسيركت ديزاين of CMOS circuit design. In the lectures to come, we will focus on the problem of amplifier design as a vehicle establish a set of consideration that apply to more complex circuits and also other technologies. فاحنا من خلال الكومون جيت الكومون سورس كومون درين، يعني ممكن تحكوا والله يا دكتور ما احنا اخذنا الكومون درين اخذنا الكومون سورس اخذنا الكومون جيت، ليش بنعيد نشرحها مره ثانيه؟ هو السبب انه احنا بنشرحهم مره ثانيه لانه احنا من خلال هذول البيسك امبليفايرز راح نتعلم يعني نيو ثينجز من stability من noise من شغلات زي هيك. فاحنا يعني هذول يعتبروا الفيكل بالنسبه لنا. من خلال هذول السمبل سيركتس راح نتعلم هاي الاشياء عشان نقدر نطبقها فيما بعد على المور complicated things or more complicated circuits. At first we will review the long channel model of a MOS transistor driven by circuit examples. We will later augment this simple model to include additional effects that are relevant in practice. طبعا احنا في محاضرة اليوم راح ندرس اللونج شانل. طبعا الان بالماركت هم كل شغلهم بالشورت شانل مش باللونج شانل، الا اذا مثلا سووا هم الشانل يعني هي شورت، يعني التكنولوجيا هي شورت شانل، ولكن ممكن هم يسووا الشانل يعني above 1 مايكرو. بهاي الحاله بتعامل زي كانك تعمل لونج شانل. ولكن احنا ليش شو الهدف من دراستنا اللونج شانل حتى لو كان الترانزستورز كلهم شورت شانل اللي بيتم استخدامهم الان؟ الهدف انه انت يعني تاخذ فكره عامه كيف بيشتغل الموسفيت، شو اللي بيصير، المعادلات هاي governing equations من وين اجت، كيف تشتغل، كيف الجنرال بيهيفير تبع الموسفيت، يعني تعطيك يعني intuitive view للسيموس ترانزستورز والسيركتس. ولكن بالشورت شانل most of these governing equations do not apply anymore، يعني بكون فيهم مش دقيقات، مش 100% دقيقات. فلذلك احنا راح نلجأ للنيو ميثودز حتى نسوي الديزاين تبعنا، وراح نشرح عنهم بالكامل ليكتشرز.
ولكن ضروري جدا نتعرف على اللونج شانل موديل حتى يصير في عندنا يعني إحساس عام بطريقة عمل ترانزستورز. عندي هون سلايدات حاط العنوان تبعها باللون الأحمر. هذول أنا مش راح أشرح لكم إياهم، هذول أنا جايبهم من كتاب نيمان، فأنت you can go over them really very fast as a review، مراجعة، وارجع لكتاب نيمان فيه عن هاي المعادلات وعن ال threshold voltage وعن ال saturation mode وعن ال triode mode وعن هاي الأشياء، ارجعوا لها. ولكن أنا شو اللي راح أساويه؟ راح أشرح لكم نفس هاي الأشياء ولكن بتعمق أكبر شوي، أكثر شوي، من كتاب ثاني يعني more advanced book، عشان ما نكرر أنفسنا أو ما نكرر المواضيع هاي. اللي باللون الأحمر أنتم تقدروا تقرأوها وترجعوا لهم كتاب نيمان اللي هو البيسك تكست بوك أو يعني beginners تكست بوك خلينا نحكي، وهذا المور ادفانس تكست بوك راح نشرح منه نفس المواضيع بالضبط ولكن ايش؟ in more depth. فخلينا نيجي أول شيء على الموسفت as a switch. هاي أنا عندي هون السيمبل تبع الموسفت، شايفينه مش هيك؟ شايفين دكتور؟ هذا السيمبل. الآن في أنا عندي 3 terminals gate drain source، وعادة بيكون السهم وين جاي؟ عند السورس، أو دائما السهم عند السورس، والدرين ما بيكون عنده سهم زي هيك. طبعا كمان شوي راح نحكي لكم انه والله هذول terminals interchangeable، بس خليها لقدام شوي. فهذا السيمبل اللي احنا درسناه بالكترونكس 1. When operating as a switch, the transistor connects the source and the drain together if the gate voltage VG is high and isolates the source and the drain if VG is low. فأنا هنا بعطي سيجنال أو فولتج، إذا كانت هاي الفولتج لو خلينا نحكي صفر، راح يفصل لي السورس عن درين، راح يكون زي كأنه switch وديسكونكتد أو open. الآن once I apply a high voltage let's say 5 volts أو 1 كنا نحكي بالديجيتال الكترونكس أو بالديجيتال لوجيك 1. What happens is that the source will be connected to the drain، فزي كأنه السويتش ماله closed أو short. تمام؟ فهذا عمل الموسفيت as a switch. هذا السلايد حاسه مكرر أنا مكرر، إن شاء الله بشيل لكم إياه. طيب الآن في عندي بعض الأسئلة اللي أنا ممكن أطرحها من هذا المفهوم البسيط. أول سؤال for what value of VG does the device turn on؟ يعني what do we consider low and what do we consider high؟ إحنا حكينا low بيكون open circuit، high بيكون short circuit. So what's considered to be low and what's considered to be high؟ What values of VG turn the transistor on؟ هذا أول سؤال بدنا نجاوب عليه. Second question, what is the resistance between S and D when the device is on or off؟ يعني either status. If the transistor is off, what is the resistance between S and D? And if the transistor is on, what is the resistance between S and D؟ هذا السؤال الثاني بنجاوب عليه. السؤال الثالث, how does this resistance depend on the terminal voltage؟ يعني resistance between S and D, does it depend on the terminal voltages? Does it depend on the voltage on the drain? Does it depend on the voltage on the source? أو حتى even does it depend on the voltage on the gate VG؟ فهذا السؤال الثالث. الآن السؤال الرابع, can we always model the path between S and D by a simple linear resistor؟ خلينا نفترض إنه والله yes there is a resistance between S and D. Can we always model this path by a resistor؟ هل دائما ممكن نحط مقاومة؟ هذا السؤال بنجاوب عليه كمان. What limits the speed of the device؟ الآن هذا احنا حكينا إنه once we apply high voltage راح يصير short circuit، once we apply low voltage السويتش راح يصير open. الآن قديش باخذ وقت حتى يصير open وقديش باخذ وقت حتى يصير short وقديش وقت باخذ حتى S gets connected to D، وعلى ايش تعتمد هاي السرعة؟
To answer these questions we have to know the structure and physics of the transistor. فخلينا نشوف حتى نقدر نجاوب على هاي الأسئلة لازم نشوف الستركتشر تبع الموسفيت، نتعرف على الستركتشر تبعه. الآن هاي الرسمة بتحكي لي عن الستركتشر. إذا بتلاحظوا في عندي 3 تيرمينالز، هاي السورس، هاي الجيت، هاي الدرين، في عندي هون ميتال، في عندي هون اوكسايد، وفي عندي هاي هون السيليكون. طبعا هاي المنطقة دوبت with P هي عبارة عن P substrate، هاي N دوبت with hole عفوا with donors، وهاي دوبت with donors، هاي دوبت with acceptors P type، N type دوبت with donors. في عندي هون length للchannel، كنا نحكي لكم length تبع الchannel above 1 micro or below 1 micro. What we mean by the length of the channel is this distance over here between the drain and the source. This represents the length of the channel. تمام. في عندنا ال width of the transistor. This represents أو خلينا هيك. This represents the width of the transistor أو ممكن هيك. هذا اللي هو إيش؟ ال width تبع الترانزستور. طيب إذا fabricated on a P-type substrate، هاي ممكن نسميها P substrate، P-type substrate، أو ممكن نسميها bulk أو body، لها أكثر من اسم. The device consists of 2 heavily doped N regions forming the source and the drain. هذا بيمثل drain وهذا بيمثل source. 2 heavily doped regions، N regions. Heavily doped conductive piece of polysilicon simply called poly. هاي المنطقة اللي على الطرف هاي ممكن نسميها ميتال أو يعني هم بتكون ميتال أو بسموها، أو هي حتى بتكون عبارة عن high doped poly، يعني هي عبارة عن سيليكون ولكن highly doped بحيث انها تكون عبارة عن conductive، يعني عبارة عن مادة موصلة، لأنه نحن بنعرف إنه الميتال مادة موصلة، فهي بتسد مكان الميتال، يعني عبارة عن مادة موصلة. والنص اللي هي المادة العازلة the layer of silicon dioxide silicon oxide simply called oxide، طبعا اسمه oxide insulating the gate from the substrate. هاي المنطقة اللي بالنص اللي هي بتعزل الجيت عن السبستريت اللي هي السيليكون اوكسايد او بسموها ايش؟ اوكسايد باختصار. فهذا الستركتشر تبع الموسفيت. تمام. طيب الافكتيف اللي هي المنطقة هاي هي عبارة عن L drawn minus 2 LD. الآن إذا بتشوفوا إذا بتنتبهوا مضبوط على الرسم راح تشوفوا إنه في اوفرلاب ما بين الأوكسايد هذا أو خلينا نحكي الجيت أو الأوكسايد ما بين الدرين، ونفس الشيء بالنسبة للسورس. الآن هاي الأوفرلاب هذا شو بنسميه؟ LD. فعشان هيك ال effective هي عبارة عن L drawn، يعني المنطقة كاملة تحت الأوكسايد مطروح منها هاي الأوفرلاب LD زائد LD يعني 2LD. فهي هي عبارة عن إيش؟ ال effective، هاي المؤثرة، هاي اللي فعليا مؤثرة. L effective is the effective length، L drawn is the total length، LD is the amount of side diffusion. نسميها يعني هاي side diffusion لأنه ال N diffused under the oxide. L-effective and gate oxide thickness Tox play an important role in the performance of most circuits. الآن راح نشوف إنه كل الكاركترستكس تبعية الموسفيت والسيركتس اللي بنعمل منهم الموسفيت بتأثر بشغلتين أساسيات اللي هم ال L-effective والثيكنس اوف ذا اوكسايد. وين الثيكنس اوف ذا اوكسايد؟ شايفين هذا الاوكسايد هذا الثيكنس تبعه، هاي هيك يعني هاي هي الثيكنس تبعته. اتوقع انها موجوده بالرسم هون، مش موجوده؟ طيب موجوده بالرسم اللي بعد اتوقع ده. بس هو هذا الاوكسايد هذا الثيكنس تبعه، في موجوده برسمات
المكتاب ديما موجود. هي هذا thickness of the oxide. تمام. تي اوكس رسمة 3 dimension موجودة كمان. تي اوكس. تمام. فهذا بالنسبة للتي اوكس والeffective والeffective. هذول two parameters have ايش important role in the performance of most circuits. The principal thrust in most technology development is to reduce both of these dimensions from one generation to the next without degrading other parameters of the device. Typical values at the time of this writing are L effective equal to 10 nanometer and Tx equal to 15 atto اللي هو 10 قوة ناقص 18. فاحنا دائما زي ما حكينا هدفنا امبارح انه نسوي سكيل داون، انه احنا نحاول نقلل هذول الدايمنشنز اقل ما يمكن بدون ما ناثر على الاذر parameters او other نعم other parameters of the device. الان الافكتيف حتى الان صارت اقل من 10 نانومتر، يعني these days it's about 2.5 nanometers. We denote the effective length by L unless otherwise stated. الان احنا ما راح نضل نكتب ال effective راح نصير نكتب L زي ما كنا نسوي بالالكترونكس 1 والالكترونكس 2. L المقصود فيها ال effective. تمام. طيب The MOSFET is 4 terminal device. شفنا كيف انه الموسفيت هو مش بس 3 terminals، اتوقع حتى هاي اخذتوها بالالكترونكس 1 و 2. في عندي 4 terminals source gate drain، وهذا اللي هو البادي او البلك او السبستريت التيرمينال الرابع. Since in typical MOS operation the source drain junction diode must be reverse biased, we assume that the substrate of NMOS transistor is connected to the most negative supply in the system. The actual connection is basically provided through an ohmic P plus region. فاحنا عادة هاي البي سبستريت بنوصلها على اقل فولتية بالسيستم، عشان هذول التو الاس والدي يكونوا زي كانهم ايش؟ ريفيرس بايس جانكشنز. يعني هذول راح يكونوا لما ما يكون في عندي اني فولتج ابلايد راح يكونوا هيك. تتذكروا الدايودز هم عبارة عن بي ان جانكشنز. فمثلا هاي راح تكون هيك دايود هيك، وهاي راح تكون دايود هيك، لانه هاي ان بي وهاي بي ان. فاذا كانهم تو دايودز كونكتد باك تو باك، يعني بالتالي ما راح يكون في عندي تيار لانهم تو دايودز كونكتد باك تو باك ان سيريز كونكتد باك تو باك. كيف نضمن انه هاي الفولتيه السبستريت تكون اقل ما يمكن؟ من خلال هاي البادي هذا التيرمينال بنوصل عليه اقل فولتج بالدائره. تمام. الان هذا بالنسبه للانموس شكله. البي ماس راح يكون طبعا العكس. بس كيف اذا بس احنا بنعرف انه هاي البي سبستريت هي تتذكروا لما فرجيناكم الويذر امبارح حكينا هي بتتكون من دايز او سبستريت بسميناها. هاي السبستريت تكون كلها عباره عن one material كلها doped with holes with donor with acceptors عفوا. طب كيف بدنا معناته نحط البي تايب؟ كيف بدنا نحط يعني بي بلس على بي؟ لازم يكون هاي ان بالنسبه للبي ماس. فشو بنساوي بالضبط؟ بنساوي شيء اسمه ان ويل. هيك هاي تكون كلها بي سبستريت، على البي سبستريت بنحط هذا الجزء دوت وذ دونرز اللي هو الان ويل، وجواته بنحط ايش؟ البي ماس او خلينا نحكي السورس والدرين بهذا الشكل. فهيك نقدر نحط ان ماس وبي ماس على نفس السبستريت. فهذا بصير شو اسمه حكينا لما يكون ان ماس سي ماس على نفس السبستريت بصير اسمه سي ماس. الان هذا السمبل تبعنا هيك شكله. اذا بدك توضح بالسكيماتيك بدك توضح انه البلك وين موصول بالضبط ممكن ترسم هيك الرسمه 4 تيرمينالز. اذا يعني خلاص معروف يعني بيعرف القارئ انه والله السبستريت تبعيت الان ماس واصله على اقل فولتيه والبي ماس واصله على اعلى فولتيه، البي ماس العكس ترى بتكون واصله على اعلى فولتيه. اذا خلاص القارئ عارف انه هذا الشيء بدون ما انت ترسم له اياها كانك ترسمها زي هيك 3 تيرمينالز.
طبعا تذكروا انه السهم بيكون عند السورس بالنسبه للانموس، بيكون عند وعند البي موس كمان، وبالبي موس بيكون برضه عند السورس، ولكن بيكون عند البي موس فايت لجوا او داخل لجوا بهذا الشكل. عند الانموس بيكون ايش؟ طالع لبرا بهذا الشكل. الان بالمور ادفانس بوكس ما بحطوا لك سهم، انت لحالك لازم تعرف وين السورس وين الدرين. عادة بالانموس بيكون هيك شكله، وبيكون الدرين عند الفولتي الاعلى، فانت بتشوف وين الفولتي الاعلى بتحكي هاي درين، لانهم هم تذكروا مره ثانيه هم انترتشينجبل، يعني هذا الدرين ممكن يكون الان درين، بس اذا انت صارت الفولتي هون اعلى بصير الدرين تحت. بينما البي موس العكس، السورس هو اللي بيكون عند الفولتي الاعلى، وبيختلف على الانموس انه بيكون في عندي هون بابل. شايفين الدائره هاي صغيره نسميها بابل. فهذا بالنسبه للسمبل تبع الانموس، وبالنسبه للسمبل تبع البي موس. واضح؟ في حدا عنده سؤال؟ طيب كيف طريقه عمل الموسفيت بالضبط؟ الان فرضا عندي هاي الدائره بهذا الشكل، وفرضا اني انا وصلت في جي هيك بهذا الشكل. الان في جي لها قيمه، ولكن قيمتها خلينا نحكي صغيره. يعني اللي بصير انه الهولز اللي موجودات بهاي المنطقه بتركوا هاي المنطقه، احنا هون سلطنا شحنه موجبه، فالهولز راح يتنافروا ويروحوا هيك ينزلوا لتحت ويتركوا مكانهم شحنه سالبه. ولكن هاي الشحنه السالبه شو مالها؟ غير قابله للحركه، يعني هي الكترونات ولكنها ما عندها قدره على الحركه، لانها ايش؟ يعني لانها يعني في فورس بتجذبها للاعلى وما بتخليها عندها قدره للحركه. فزي كانه انا صار في عندي هون بهاي المنطقه شو صار في عندي؟ ديبليشن ريجن. زي كانه صار في عندي ديبليشن ريجن، واحنا بنعرف انه الديبليشن ريجن لها كاباسيتنس، فانا زي كانه صار في عندي تو كاباسيترز ان سيريز. هذا الكاباسيتر هو، بتعرفوا الكاباسيتر هو منطقه عازله وحواليها تو يعني بليتس اوف ميتال او مادتين موصلات. فعندي انا هون سي اوكس، هاي ماده عازله، فبتشكل عندي هون كاباسيتنس سي اوكس، وهاي الدبليشن ريجن كمان صارت زي كانها منطقه عازله، او فبالتالي صار في عندي سي دبليشن، فصار كانه صار في عندي تو كاباسيترز ان سيريز. الان عند نقطه معينه لما في جي تزيد عن فولتيه معينه، وهاي الفولتيه بنسميها الثريشولد فولتج. لما تزيد عن الثريشولد فولتج بصير في عندي انا كمان ماينورتي الكترونز. طبعا تتذكروا انه هذا بي سبستريت صحيح انه كلها هولز، ولكن فيها ماينورتي الكترونز. الماينورتي الكترونز بنجذبوا للان شانل، وبالتالي بصير في عندي فري الكترونز تو موف، وبالتالي بصير في عندي حركه. فهاي طريقه عمل الموسفيت، هاي الاوبريشن تبعت الموسفيت. واضح؟ فهو VG as VG increases, first it creates a depletion region. After a certain voltage, which is equal to V threshold, an inversion layer is created, and we will have free electrons that are, or we will have electrons that are free to move, and this will allow us to have a current passing through the transistor. طيب اتوقع هون بده نفس الحكي اللي شرحناه بده يرد، يعني بدنا نقرا بهذول السلايدات، فخلينا هيك على السريع نمشي عليهم. NFET connected to external voltage as shown اللي هي هاي VG. As VG becomes more positive, the holes in the P substrate are repelled from the gate area, leaving negative ions behind so as to mirror the charge on the gate. زي ما حكينا بصير في عندي الكترونات that mirrors the charge on the gate. In other words, a depletion region is created. زي ما حكينا بصير في عندي depletion region. Under this condition, no current flows because no charge carriers are available. وبالتالي ما بكون في عندي تيار لانه ما بكون في عندي charge carriers.
As VG increases بتزيد VG, the structure resembles a voltage divider consisting of two capacitors in series, the gate oxide capacitor and the depletion region capacitor. حكينا لكم عنها هاي كيف بصير فين two capacitors. When the interface potential reaches a sufficiently positive value لما تزيد عن فولتية معينة, electrons flow from the source to the interface and eventually to the drain. الآن عند فولتية معينة بتبلش الإلكترونات تتحرك. طبعا بصير في عندي انا ماينورتي الكترونز بتيجي من السبستريت، وبالتالي كمان تنطلق الالكترونات من السورس للدرين. ليش من السورس للدرين؟ لانه السورس at V0 بينما الدرين at V.1، فبالتالي تنطلق من الفولتيه هاي للفولتيه هاي الالكترونات، من الفولتيه الاقل للفولتيه الاعلى، وبالتالي بصير في عندي كرنت. واضح؟ الان لو انا عكست، او بلاش لو عكست، انا اسف. الان كل هذا الحكي اللي كنا نحكي لكم اياه عن الانموس. الان لو انا فعلا عكست يعني عكست التشارج بالدرين والسورس وسويته بي موس بدل ما هو انموس، صار زي هيك. الان نفس الاوبريشن، نفس طريقه العمل، ولكن بدكم تنتبهوا انه السورس فولتيته اعلى من الدرين، فعشان هيك حطيناها ماينس 0.1. وبدكم تنتبهوا انه في جي صارت سالبه، عشان ايش؟ تجذب الشحنات الموجبه او تنفر منها الشحنات السالبه من السبستريت، تترك مكانها الشحنات الموجبه. فراح يكون في جي قيمه سالبه زي ما احنا شايفين هون. تمام؟ في حدا عنده سؤال لحد هون؟ واضح للجميع؟ تمام دكتور، واضح. طيب خلينا نشوف. حكينا بصير في عنا تيار، خلينا نشوف كم قيمة التيار هذا بالضبط. خلينا نحاول نشتق معادلة التيار. اتوقع انتم بتعرفوا المعادلات، خلينا اكتب لكم اياهم قبل ما نبلش. في عنا زي هيك ميو ان سي اكس على 2 في دبليو اوفر ال مضروبة في، انا اسف ما فيش وسع، بدي احطها هيك، في جي اس ماينس في تي ان كل تربيع. هاي بالساتوريشن. بالنون ساتوريشن شو كانت المعادلة؟ ميو ان سي اكس في دبليو اوفر ال، كنا نحط هيك 2، كنا نحكي 2 في في جي اس ماينس في تي ان في في دي اس ماينس في دي اس تربيع. هيك كنا نكتبها. هذول المعادلات انا يعني مسبقا عارف لاني اخذتهم بالكترونكس 1. هاي الساتوريشن وهاي النون ساتوريشن. الان بدي احاول اشتق هذول المعادلتين واطلعهم. الان انا لو عندي زي هيك داي بهذا الشكل، first consider او بار، خلينا نحكي first consider a semiconductor bar carrying a current I. بار فيه تيار I. If the mobile charge density along the direction of the current is QD coulombs per meter and the velocity of the charge is V meters per second. الآن I هاي شو راح تكون قيمتها؟ عبارة عن charge density مضروبة في velocity. هاي انتبهوا، هاي V velocity. هاي قيمة التيار. الشحنة ضرب السرعة. تمام؟ الآن أنا بتوقع التيار بالموسفت يكون بنفس الطريقة، عبارة عن QD في V. خلينا نشوف. الآن بدنا نجاوب على السؤال التالي.
what is the charge density in the inversion layer؟ كم قيمة التشارج density بالinversion layer؟ حكينا التيار بيعتمد على التشارج density، طب كم قيمتها بالinversion layer؟ الآن since we assume that the onset of inversion occurs at VGS V threshold، احنا حكينا ما بصير في عندنا inversion layer الا اذا كان VGS بتساوي V threshold او اكبر، فبالتالي انا بتوقع انه التشارج density راح تعتمد على القيمه VGS minus V threshold. تمام؟ طيب the inversion charge density produced by the gate oxide capacitance، لانه اصلا هو احنا بصفي انه هون زي كانه حكينا gate oxide capacitance، واحنا بنعرف انه الجيت اوكسايد كاباسيتنس تبني عليه تشارج، وبالتالي انا بدي اعرف كم قيمه التشارج دنسيتي هاي اللي زي ما حكينا اكيد راح تعتمد على قيمه VGS minus V threshold. For VGS greater than V threshold, any charge placed on the gate must be mirrored by the charge in the channel. الان حكينا احنا اي فولتيه على VG راح قابلها mirrored بنفس القيمه تشارج بهاي المنطقه بالشانل. واذا كانت الدرين والسورس مربوطات على الجراوند يعني هم نفس الفولتج، هاي المنطقه التشارج فيها شو راح تكون؟ يونيفورم، راح تكون يونيفورم، وبالتالي التشارج دنسيتي هي عباره عن W في سي اكس في VGS minus V threshold، لانه التشارج راح تتشكل بعد ما تزيد قيمه VGS عن V threshold، عشان هيك هي it will be mirrored by VGS minus V threshold. تمام؟ طبعا اس ودي متساويات هون لانه اثنين السورس والدرين واصلات على الجراوند. تذكروا انه VGS هي عباره عن في جيت ماينس في سورس او VG ماينس في اس. تمام؟ وبالتالي راح تكون تشارج يونيفورم. طبعا حطينا دبليو لانه انا في عندي هون ايش؟ يعني على كل هاي المساحه دبليو، هاي كلها تمثل تشارج دنسيتي. والسي اكسس multiplied by W to present total capacitance per unit length. To represent يعني كل الكاباسيتنس per unit length. فهي عندي المعادله بهذا الشكل. طيب الان خلينا نفترض اني انا حطيت هون فولتيه بطلت صفر، شو اللي راح يصير بالضبط؟ Suppose that the drain voltage is greater than zero. Since the channel potential varies from zero at the source to VD at the drain, the local voltage difference between the gate channel varies from VG near the source to VD near the drain. بهاي الحالة يعني هاي أنا عندي VG، الفرق ما بين هاي النقطة وهاي النقطة عبارة عن VG minus VS 0 يعني VG، بينما هون راح تكون الفولتية VG ناقص VD لها قيمة بطلت صفر، مش هيك؟ وبالتالي راح الفولتية تكون مش متساوية، هون VG ماينس صفر وهون VG ماينس VD، وبتتغير من هون لهون. يعني عند هاي النقطة أكبر الفرق هون أكبر، الفرق هون أقل شوي، أقل وهكذا حتى يصير أقل شيء الفرق كم؟ ما بين هذا البليت بين هذا الجيت وهذا الجيت، هاي التيرمينال وهاي التيرمينال VG ماينس VD. تمام؟ فعشان هيك شوف كيف الانفرجن لاير بطلت تصير يونيفورم، طيب وبالتالي انا بتوقع انه التشارج دنسيتي كمان راح تكون مختلفه من مكان لمكان حسب وين موقعنا بالضبط، حسب وين اكس. فالتشارج دنسيتي راح تساوي W في سي اكس في VGS ماينس VX ماينس في ثريشولد، وبالتالي راح تعتمد على قيمه VX. عند الVS عند الصفر يعني راح تكون VG VX عباره عن صفر، عفوا قيمتها صفر، وات x equal to L راح تكون قيمة Vx بتساوي Vd. تمام؟ وبالتالي التيار كمان راح تختلف، او راح تختلف برضه قيمته، او خلينا نحكي راح تصير تختلف، نعم راح تختلف قيمته حسب المعادلة هاي،
حسب المعادلة هاي. تمام. طبعا انتبهوا انه هاي في هاي ايش؟ سبيد. طيب انا بدي ايش؟ بدي احاول اطلع العلاقة ما بين التيار وما بين الفولتج، فخليني احاول اتخلص من الفي هاي تبع السبيد. في برضه شغله ثانيه بدي انوه عليها، اللي هو هاي النيجاتيف. انا هون ما كان في عندي نيجاتيف، هون صارت نيجاتيف. ليش؟ لانه انا التشارج كاريرز كيو هذولا عباره عن نيجاتيف فاليوز، عباره عن الكترونز، فراح تكون المعادله هيك بهذا الشكل، فيها سالب. Where the negative sign is inserted because the charge carriers are negative. Note that V denotes the velocity of the electron in the channel. For semiconductors V بتساوي ميو في E. ميو اللي هي الموبيليتي، و E اللي هو الالكتريك فيلد. وانا بعرف انه الالكتريك فيلد شو بيساوي. لحظه والله بعد اذنكم. طيب خلينا نكمل، انا اسف. شو حكينا اخر شيء؟ انه الالكتريك فيلد بيساوي ماينس دي في اكس على دي اكس. طبعا في اكس هاي فولتج، هاي بتعرفوها صح؟ اخذتوها بمواد قبل هالماده هاي. اي مواد اخذتوها؟ يمكن اخذتوها الكترومagنتكس. طيب هاي المعلومه بنعرفها احنا، وبالتالي نقدر نكتب اي دي بهاي الصيغه. نشيل الفيلوسيتي ونحط مكانها ميو ان دي في اكس على دي اكس. الان انا اللي بقدر اساويه، بقدر انقل دي اكس على هذا الطرف واكامل الطرفين. subject to boundary conditions. طبعا بدي اكامل وبدي اخذ بعين الاعتبار boundary conditions التاليه، انه الفولتج at 0 at x equal 0 بتساوي 0، والفولتج at x بتساوي L بتساوي ايش؟ في دي اس. يعني هاي في دي واس 0، بالتالي يعني بتساوي في دي اس. multiply both sides by dx and perform integration. يعني multiply both sides by dx يعني نضرب هون في dx وهون في dx، تروح هاي dx مع dx، يعني زي كنا نقلناها. وبعدين ايش؟ بنكامل، فبنحصل على المعادله التاليه. هاي المعادله تبعتنا، هاي الباوندري كونديشنز، هذا الانتجريشن. تمام. فاحنا الان بدنا نكامل بالنسبه لاكس. فراح تصير عندي بهذا الشكل. اي دي بتساوي ميو ان في سي اكس في دبليو على ال، لانه انا هون راح يكون عندي ال صح؟ اي دي مضروبه في ال، فال بتنزل على المقام، هي نزلت على المقام، في في جي اس ماينس في ثريشولد مضروبه في في دي اس، لانه هاي في اكس بتصير انا عندي هون بدها تصير هاي في اكس تربيع اوفر 2، مش هيك؟ عفوا. هسه الان هاي في جي اس ماينس في ثريشولد عباره عن كونستانت. شو تكاملها؟ في جي اس ماينس في ثريشولد مضروبه في في اكس، وفي اكس بنحط مكانها في دي اس، فبتصير هيك بهذا الشكل. ماينس في اكس تربيع على 2 بدنا نحط مكان في اكس تربيع على 2 نحط مكانها في دي اس تربيع على 2، فبصير عندي المعادله بهذا الشكل. واضحه هاي؟ اذا في حدا مش واضحه بالنسبه له احكوا لي. تكامل بسيط سهل.
عندي انا في جي اس ماينس في ثريشولد كونستانت، وهي عباره عن يعني زي كانها في، يعني زي كانها في. فشو الانتجريشن تبع في تربيع على 2. شو الانتجريشن تبع الكونستانت؟ الكونستانت في بنحط مكان في اول شيء نعوض في دي اس وبعدين نعوض صفر، خلص صفر ما فيش له داعي، فبنعوض في دي اس فتصير هاي في دي اس وهون في دي اس تربيع. واضحه؟ اتوقع سهله، ما اظن في حدا عنده مشكله بهاي. الان هاي الفانكشن، بس والله بعد اذنكم لحظه شوي خليكم معي. ايوه، فالان خلينا نرسم هاي الفانكشن. رسمتها طبعا معادله تربيعيه، اكيد تتوقع ان رسمتها راح تكون هيك بهذا الشكل. طبعا هاي الرسمه for different values of VGS، يعني هاي الرسمه ولا VGS 1، هاي الرسمه ولا VGS 2، هاي الرسمه ولا VGS 3 وهكذا. تمام؟ طيب اذا بتتفرجوا على هاي المعادله، هاي رسمتها بهذا الشكل. اذا انا حبيت اوجد قيمه VDS عند النقطه هاي اللي هي بيك او هاي او هاي، كيف نوجدها؟ طبعا احنا بنعرف من الكالكولاس انه نوجد القيمه هاي انه بنشتق المعادله وبنساويها بصفر ونوجد قيمه VDS. فخلينا نساوي الحكي هذا. Calculating delta ID على delta VDS, the peak of each parabola occurs at VDS بتساوي VGS minus V threshold. يعني هاي المعادلة هيك. هاي شو مشتقتها؟ هاي مشتقتها mu n CX في W over L في VGS minus V threshold ناقص VDS. طيب متى هي بتساوي صفر؟ إذا كانت VDS بتساوي VGS minus V threshold، صح؟ وبالتالي إذا VDS بتساوي VGS minus V threshold هاي بتكون maximum point. فخليني أعوض مكان VGS minus V threshold. لو جيت على المعادلة هاي وعوضت أنا هون مكان VGS minus V threshold راح تصير VGS minus V threshold تربيع ناقص نص VGS minus V threshold تربيع، وتساوي mu n في CX في W over L في نص VGS minus V threshold كل تربيع اللي هي المعادلة هاي. فإذا الماكسيمم كرنت بيكون لما تكون VDS بتساوي VGS minus V threshold، وبالتالي الماكسيمم كرنت بيساوي القيمة هاي. الآن VGS minus V threshold هذا الترم كثير مهم وراح نتعامل معاه كثير، اللي هو بنسميه overdrive voltage. برضه كمان W over L هذا كثير ترم مهم ودائما بنسميه الاسبكت ريشيو. الآن إذا كانت VDS أقل من VGS minus V threshold بنحكي إنه الديفايس أوبريتس بالترايود ريجن، اللي هي هاي المعادلة، هاي معادلة الترايود الكرنت بالترايود ريجن أو بالنون ساتوريشن. تمام؟ واضح؟ هاي بس عشان تعرف المعادلات كنا نشتغل فيها بالترانس 1 من وين اجت بالضبط. سهلة، شايفينها بسيطة يعني. ما في يعني أي معادلة هيك بتيجي من الفضاء مش عارفين كيف اجت. لا، كل معادلة في طريقة يعني اشتقيناها وطلعناها علمية بطريقة علمية وبطريقة رياضية. فلذلك اليوم هينا قاعدين نتعلم من وين جت هاي المعادلات بالضبط. الآن إذا كانت VDS أقل بكثير من 2 VGS minus V threshold، تمام؟ إذا كانت VDS أقل بكثير من 2 VGS minus V threshold، هذا بيعني لي إنه
يعني اذا كانت في دي اس او خلينا نكتب لكم اياها زي هيك، يعني هاي لو هاي كانت مثلا عندي هون نص، في هاي عباره عن نص في دي اس في في دي اس. فاذا كانت نص في دي اس اقل بكثير من في جي اس ماينس في ثريشولد، فهذا بيعني لي انه هذا الترم انا بقدر ايش اهمله. تمام. فاذا اذا اهملت هذا الترم راح تصير عندي المعادله هيك بهذا الشكل، اللي هو مره ثانيه الشرط تبع اني احصل على هذا الترم انه تكون في جي اس اقل بكثير من 2 في جي اس ماينس في ثريشولد. شوفوا بتلاحظوا انه لما نعمل هذا الترم بتصير زي كانه انا التيار عندي عباره عن linear function of VDS، لانه هي VDS. فاذا the drain current is a linear function of VDS. لذلك اذا بترجعوا بتتفرجوا على المنطقه هاي اللي هي بتكون فيها VDS قليل كثير، اللي هي بدايه البارابولا، اللي هي بدايه المنطقه هاي، بتلاحظوا انه هاي التيار بهاي المنطقه عباره عن مستقيمه، يعني linear function of VDS زي ما احنا شايفين هون. اذا سوينا عليهم زوم هيك بنشوفهم. هذا شو بيعني لي؟ بيعني لي انا بهاي المنطقه ترانزستور زي كانه مقاومه. لو انا قسمت التيار على الفولتج، لو انا قسمت اي دي على في دي اس او العكس عفوا، لو قسمت في دي اس على اي دي انا بحصل على ايش؟ على امبيدنس، على مقاومه. فاذا the linear relationship implies that the path from the source to drain can be represented by a linear resistor equal to المقدار هذا. طبعا هذا عباره عن ايش؟ التيار على الفولتج. تذكروا انه احنا هيك كتبنا الفولتج لانه اهملنا الترم اللي هو نص في دي اس لكل تربيع. تمام. فاذا بنقدر ايش؟ we can represent the path between the source and the drain by a resistor equal to R on. واضح؟ فاذا طبعا هاي المقاومه انا بقدر اتحكم قيمتها. كيف اتحكم قيمتها؟ من خلال اختياري لقيم في جي اس اللي انا بدي اياها. بقدر اتحكم بقيمه R on، فزي كانها مقاومه متغيره. A MOSFET can therefore operate as a resistor whose value is controlled by an overdrive voltage so long as VDS، بس لكن لازم يكون شرط زي ما حكينا مرة ثانية إنه VDS أقل بكثير من 2 VGS minus V threshold. Note that in contrast to bipolar transistors, a MOS device may be on even if it carries no current with the condition of. يعني شو بحكي لي؟ بحكي لي إنه بالعكس البايبولر الموسفيت ممكن يكون on وممكن تكون التيار بمر فيه صفر. طبعا هذا يعني اذا كان في دي اس صغير كثير، يعني كثير، ولكن في جي اس اكبر من في ثريشولد، فاحنا بنكون تقريبا بهاي المنطقه، بكون ترانزستور اون ولكن التيار شو ماله؟ ممكن يكون صفر. we say the device operates in the deep triode region. يعني هذا الشرط لما يكون هذا الشرط متحقق بنحكي انه الديفايس operates in deep triode region، او بعض المرات بسموها sub threshold region، deep triode region او sub threshold region. في عندي هون example هذا بسيط. for the arrangement in figure 2.14 plot كم ساعة؟ 221 بعد ما تقريبا 25 دقيقة. طيب. For the arrangement in figure 2.14a plot the on resistance of M1 as function of Vg. Assume that mu and Cx equal to 50 microampere per volt square. W over L is equal to 10. The threshold voltage is equal to 0.3 volts. Note that the drain terminal is open. شوفوا بدي أنا إيش نوجد الريزيستنس أو بلوت الريزيستنس. أول شيء هذا التيرمينال شو بحكي له؟ هو تاركه أوبن. شو يعني تاركه أوبن؟ يعني التيار صفر. يعني بداية بحكي إنه التيار صفر. طيب التيار صفر، وفي دي اس شو قيمتها؟ كمان صفر. تمام؟ في دي اس صفر لأنه ما فيش فولتج دروب، كونه ما في كرنت ما في فولتج دروب، بالتالي التيار صفر، وبالتالي التيار صفر. هو اصلا انه يعني حسب المعادله فعلا بيطلع التيار صفر.
تمام، او عفوا تطلع في دي اس بتساوي صفر. Thus if the device is on it operates in the deep triodes region. الان زي ما حكينا this transistor is operating in the deep triodes region. for VG الان اذا شوفوا اذا كانت VG اقل من 1 زائد V threshold يكون M1 is off، وهي الحالة R on يساوي infinity. إذا كانت VG أكبر من 1 فولت زائد V threshold M1 is on، وبهاي الحالة بدنا نوجد R on. ليش يعني اختار إنه VG less than 1 فولت زائد V threshold؟ لأنه إحنا حكينا إنه الشرط إنه VG حتى يشتغل ترانزستور إنه VGS أكبر من V threshold، يعني VG minus VS أكبر من V threshold. طب VS كم قيمتها؟ VS قيمتها 1، هيها 1. بالتالي يعني في جي لازم تكون ايش؟ اكبر من 1 زائد في ثريشولد، كون في اس قيمتها 1. اذا كانت اقل بكون اوف، اذا كانت اكبر بكون اون. اذا كان اوف بكون ار ان انفينيتي، اذا كان اون بدنا نوجد قيمتها. طبعا نوجد قيمتها حسب المعادله هاي. هي نعم صحيح زي ما حكينا حسب المعادله، عوض تعويض مباشر، حط هون مكان في اس 1 فولت، في جي خلى ار اون بدلاله في جي. الان هاي قيمه المقاومه بدنا نرسمها. طبعا اكيد راح تطلع رسمتها هيك. تمام، هذا بتوقع انه ايش يكون 1.3. نعم صحيح هاي الرسمه هيك، بس اتوقع انه هاي مخربطين فيها بالكتاب، هاي لازم تكون 1.3. فاذا هاي رسمه المقاومه. واضح؟ طيب إذا MOSFETs operating as controllable resistors play a crucial role in many analog circuits. يعني شايفين هاي السب ثريشولد وكيف إنه الترانزستور عبارة عن ريزستور. This plays a crucial role بكثير analog circuits. For example, a voltage controlled oscillator can be used to adjust the frequency of the clock generator in a laptop computer if the system must go into power saving mode. واحدة من الاستخدامات اللي هو بيستخدموها بالفريكونسي كلوك جنريترز باللابتوبس. تمام، خاصة بأي مود؟ بالباور سيفنج مود. لما نحط الكمبيوتر بالباور سيفنج مود، هاي واحدة من الابلكيشنز لهاي الترانزستورز لما تكون بالسب ثريشولد ريجن او بال شو سميناها؟ بال ديب ترايود ريجن. واضح؟ طيب الآن what happens if the drain source voltage in figure 211 exceeds VGS minus V threshold؟ احنا حكينا انه هاي البيك، هاي اكبر قيمة. طيب شو اللي بصير بعد هيك؟ احنا بنعرف ان الفولتية ما بتنزل هيك. بنعرف ان الكاركترستكس تبعت الموسفيت هيك. يعني هاي بوصل بيك بعدين بصير كونستانت، بوصل هون بيك بصير كونستانت، يعني بوصل بيك هيك بعدين بصير كونستانت، بوصل بيك هيك بعدين بصير كونستانت. فشو اللي بصير بالضبط؟ ليش ما بتنزل؟ خلينا نشوف. هاي الرسمة اللي احنا بنعرفها صح؟ In reality, the drain current does not follow the parabolic behavior. VDS أكبر من VGS minus V threshold. This what happens. ID becomes relatively constant, and we say that the device operates in the saturation region. لما نوصل للمنطقة هاي بصير التيار ثابت، يعني زي كأنه الترانزستور ساتوريتد، يعني أي زيادة ب VDS ما راح تغير عندي شيء، خلاص ترانزستور ساتوريتد. ليش طيب؟ خلينا نشوف ليش. Recall the charge density at point X along the channel. الآن هاي charge density عند أي نقطة X. خلينا نرجع المعادلات من أول. طيب thus if Vx لو كانت Vx هاي بتساوي VGS minus V threshold. بديش أحكي VDS بتساوي يعني أكبر قيمة ل VD. إحنا حكينا إنه يعني عند L بتساوي إيش؟ الفولتية عند L V كم بتساوي؟ بتساوي VD. لا أنا بدي قبل ما أوصل ل L عند نقطة معينة هون قبل ما نوصل ل VD VGS Vx راح توصل ل VGS minus V threshold. طيب إذا وصلت لهاي الفولتية VGS minus V threshold شو اللي بصير بالضبط؟ عوضوا مكان Vx VGS minus V threshold. راح تشوفوا إنه QD will drop to zero، بصير يعني حاصل طرحهم صفر، وبالتالي QD will drop to zero. طب إحنا بنعرف إن التيار كم قيمته؟
التيار كم قيمته؟ المعادلة اللي اشتغلنا عليها أول إشي. بداية السلايدات. اي كيو دي في في. طب كيو هاي صارت صفر، معناته أنا بتوقع إنه اي تساوي صفر. خلينا نرجع والله. خلينا نقرأ السلايدات ونشوف والله خطوة خطوة. طيب in other words if VDS is slightly greater than VGS minus V threshold. يعني طبعا متى ممكن نوصل VX ل VGS minus V threshold؟ بشرط انه تكون VD اكبر من VGS minus V threshold. لانه اذا ما كان VD اكبر من VGS minus V threshold ما راح نوصل لهي الفولتيه، راح نوصل ل VD قبل ما نوصل ل VGS minus V threshold. ولكن اذا كانت VD اكبر من VG minus V threshold بهاي الحاله ممكن VX توصل ل VGS minus V threshold. Then the inversion layer stops at XL and we say that the channel is pinched off. اللي بصير في عندي انه حكينا التشارج density بتصير صفر، وبصير في عندي شيء بنسميه pinch off اللي هو بتمثله هاي الرسمه. شوفوا عند هاي النقطه pinch off، يعني هون ما في تشارج، خلص وقف التشارج لعند هون. طيب انا حكيت لكم انه التيار بيساوي صفر، لا انا غلطان، هسه برجع هو بيساوي انفينيتي. خليني ارجع هسه نحكي عنها، او السرعه بتساوي انفينيتي، خلينا نحكي عنها هسه مره ثانيه. طيب الان عند هاي النقطة في اكس تربيع بيساوي في جي اس ماينس في ثريشولد، بصير في عندي بنش اوف بهذا الشكل. تمام؟ طيب يعني كل ما بتزيد في دي اس كل ما البنش اوف بصير بمنطقة أقرب للسورس. As VDS increases further, the point at which QD equal to 0 gradually moves toward the source. Thus, at some point along the channel, the local potential difference between the gate and the oxide silicon interface is not sufficient to support an inversion layer. ما بكون عندي قدرة الفرق ما بين الجيت والفولتيه هاي اللي هي في جي اس ماينس في ثريشولد، ما بكون عندي فولتيه كافيه تسوي الانفرجن لاير، وبالتالي ما بكون في عندي انفرجن لاير عند هاي النقطه. وزي ما حكينا بصير عندي بنش اوف، وهي بتكون ايش؟ ديبليشن ريجن. How does the device conduct current in the presence of pinch off؟ طب كيف بصير في عندي تيار ومع انه انا في عندي pinch off؟ As electrons approach the pinch off point where QD is zero, لأن QD is zero, the velocity rises tremendously to I over QD. الآن QD صفر، وبالتالي V راح تزيد زيادة كبيرة جدا، زيادة هائلة، بحيث إنها تكون قيمتها infinity اللي هو I على صفر. Upon passing the pinch off point, the electrons simply shoot through the depletion region near the drain junction and arrive at the drain terminal. فاللي بصير إنه بس توصل لهون تكون الإلكترونات سريعة جدا جدا جدا، فبصير زي كأنها تنطلق زي الرصاصة شوت، وبتوصل لوين؟ لعند الدرين. وبالتالي أنا بكون هذا هو التيار ناتج عن البنش اوف، انه بصير في عندي شوت للالكترونز من نقطة البنش اوف للدرين. فهذا هو سبب وجود التيار، وبالتالي التيار بيكون من عند هاي النقطة لحد هون ماله متساوي، وبالتالي بصير عندي اللي كنا نسميه ايش؟ saturation. Since QD is the density of mobile charge, the integral on the left hand must be taken from x to L prime. وبالتالي شايفين الآن بطلنا نكمل من x صفر ل L، لا بدنا نكمل من x ل L prime، where L prime is the point at which QD drops to 0, and that on the right form Vx equal to 0 to Vx VGS minus V threshold. بدنا نبطل نكمل من V صفر ل VGS، بدنا نكمل من V صفر ل VGS minus V threshold. وبالتالي إذا كملنا بهذا الشكل بهاي النيو باوندريز، وبالتالي إذا بتلاحظوا طبعا بدل ما نحط ال برايم راح نحط ال، لأنه يعني هم الفرق بيناتهم صراحة قليل جدا، فخلينا نحط ال. راح تلاحظوا إنه إيش؟ إنه التيار خلص بعد البنش أوف أو عند البنش أوف خلص بصير مساوي للماكسيمم كرنت، نفس المعادلة.
فهون بنحكي انه ايش؟ والله صار في عندي saturation. We say that the device exhibits a square law behavior. If ID is known, then the VGS is obtained at. وبإمكاني أنا يعني إذا بدي أطلع VGS من ID يعني العكس، بإمكاني أكتب المعادلة بهذا الشكل، أطلع لها inverse وأكتبها بهذا الشكل. واضح؟ فشفتوا من وين جت المعادلة تبعت الساتوريشن؟ فالآن الأحجية تبعت إلكترونكس 1 اللي ما كناش عارفين من وين إجت هاي التيارات، هاي نقدرنا نحلها بهاي المادة، وعرفنا إنه كيف قدرنا نحصل على هاي المعادلات. We must emphasize that for the transistor to remain in the drain source voltage must be equal or greater than the overdrive voltage. Some books write VDS SAT equal to VGS. يعني هاي بعض الملاحظات. الملاحظة الثانية إنه some books write VDS SAT equal to VGS minus V threshold, where VDS SAT denotes the minimum VDS necessary to operate in the saturation. يعني تذكروا إنه إحنا كنا دائما نحكي هذا المنحنى هذا شو بيمثل؟ بيمثل VDS بتساوي VGS minus V threshold، كنا نسميه VS SAT إذا تتذكروا. يعني هاي اللي منطقة العين تكون saturation region، وهاي إيش؟ triode region. تمام؟ طيب if the signal swings at the drain or the gate causes VDS to fall below VGS minus V threshold, then a number of undesirable effects occur. طبعا احنا كنا زي ما برضه كنا نحكي بالالكترونكس 2 انه اذا بدنا الترانزستور يشتغل as an amplifier لازم تكون ايش؟ VDS اكبر من VGS minus V threshold عشان الترانزستور operate in this region، لانه اذا كان operating بهاي الريجن راح يكون في distortion للسيجنال، السيجنال مالها فيها distorted. فاذا صار في عندي فولتج سوينج زي ما هو كاتب هون من الانبوت، كان في عندي فولتج سوينج بيخلي الفولتيه تبعت في اس تنزل لتحت او الفولتيه تبعت السورس تطلع لفوق، فممكن هذا يسوي لي ايش؟ ديستورشن. في عندنا سكند اوردر افكتس، واحده منهم اللي هي البادي افكت، راح نشرح عنها لقدام شوي لما نحكي عن الجيت امبليفايرز، الكومن جيت امبليفايرز راح نشرح عنها بتعمق اكثر. ولكن هاي في عندي ظاهره هي سكند اوردر افكت بتاثر على البرفورمانس تبع الترانزستور. راح يكون تاثيرها كالتالي، انه احنا بنعرف انه حكينا انه البلك بيكون على سبيل المثال بالانواس واصل مع اقل فولتيه. طيب فرضا اقل فولتيه اقل من صفر، يعني شوفوا في بي اقل من صفر، شو اللي بيصير بالضبط؟ What happens if the bulk voltage of an infit drops below the source voltage؟ اللي راح يصير كالتالي. طبعا تذكر او خذوا بعين الاعتبار انه السورس drain equal to 0 and VG is somewhat less than V threshold. So the depletion region is formed under the gate but no inversion layer exists. يعني لما تكون V gate اقل من V threshold ما في عندنا inversion layer، فقط عندنا depletion region. As VB becomes more negative، الان اذا كانت هاي VB اقل من صفر، يعني ما كان صفر اقل من صفر، فهذا شو بيعني لي؟ إذا كانت البلك أقل من صفر، هذا بيعني لي إنه أنا بحتاج لفي جي عالية حتى أقدر أشغل أعلى من الحالة هاي، يعني بهاي الحالة أنا بحتاج لفي جي أعلى من الحالة هاي حتى أكون الانفرجن لاير. تمام؟ لأنه أنا يعني بدي، يعني أول شيء أنا عندي هاي الفولتية سالب مش هيك؟ وهذول عندي أنا هون هولز، فأنا زي ما بتعرفوا إنه لازم أنا إيش؟ يكون في عندي هون إلكترونز حتى يصير في عندي انفرجن لاير، فأنا هاي الفولتية بدها تكون أكبر من هاي الفولتية حتى أجمع عدد أكبر من الإلكترونات هون بسبب وجود هاي الفولتية. تمام؟ فهذا الإفكت تبع البادي إفكت، إنه الثريشولد فولتج تبعتي راح تكون أكبر من لو كانت VB equal to 0. As VB becomes more negative, more holes are attracted to the substrate. أنا في عندي more holes attracted to the substrate,
connection leaving a larger negative charge behind the depletion region becomes wider. يعني كونها هاي نيجاتيف الهولز راح ينجذبوا للبي تايب، وبالتالي انا الدبليشن ريجن راح يكون فيها كثير الكترونات اكثر من الحاله هاي، وبالتالي حتى انا احصل على فري الكترونز تو موف بدي يعني يكون عندي الالكترونات مساويه للقوه هاي، يعني بدي تقريبا يعني زي ما هو بالرسمه تقريبا الضعف يعني. threshold voltage is function of the total charge in the depletion region. لأنه تذكروا إنه الثريشولد فولتج شو اللي بيحدد قيمة الثريشولد فولتج؟ اللي بيحددها اللي هو قيمة التشارج بالدبليشن region. Because the gate charge must mirror QD before an inversion layer is formed. يعني أنا عندي هاي الانفرجن layer فيها إلكترونات. هاي VG لازم تكون طبعا فولتي عليها ميرورز، يعني لازم لما نوصل لفي ثريشولد، متى نوصل لفي ثريشولد؟ لما في جي ميرورز ذا فولتج caused by these carriers. ما راح يصير في عندي انفرجن لاير الا once VG is greater than the voltage required to mirror the voltage over here. هون نفس الشيء، هون الالكترونات اكثر، فانا ما راح يصير في عندي انفرجن لاير حتى VG is greater than the voltage required to mirror the carriers in this depletion region. بس الكاريرز بهاي الحالة أكبر، فإذا the required voltage is higher. تمام؟ وليش الكاريرز هون أكبر؟ لأنه أنا في عندي الشحنة السالبة أو ال VB هاي less than 0 تجذب عدد أكبر من الهوز، وبالتالي تترك وراها depletion region أكبر. Thus as VB drops and QD increases, V threshold is also increases. فبالنهاية إيش؟ V threshold will increase because VB is connected to a voltage less than the voltage connected to V source. This phenomenon is called the body effect or the back gate effect. نسميها إما ال body effect أو ال back gate effect. طبعا it is represented by this equation over here. هاي كلها بتعتمد على الفابريكيشن. alpha typically lies in the range of 0.3 to 0.4. شوفوا لو كانت VSB هاي صفر، يعني VS connected على الجراوند و VB both of them connected على الجراوند، هذا الترم شو راح يصير؟ صفر، وبالتالي هاي راح تروح مع هاي، فنصفي على V threshold نوت. ولكن بسبب وجود VS فرق بالفولتي ما بين السورس والبلك، بصير في عندي ايش؟ البودي افكت، وبنضاف عندي هذا الترم كامل. Since the nonlinearity nature of these equations makes the analysis difficult, we often resort to a linear approximation small signal models so as to develop some understanding of a given circuit. لأن هذول المعادلات اللي كلياتهم اللي شرحناهم اليوم كلياتهم بنسميهم هذول ايش؟ بنسميهم large signal equations. التعامل معهم صعب شوي خاصة لما بدي أنا أسوي analysis amplifier. ولذلك إن شاء الله المحاضرة القادمة راح نتعلم شيء أو approximation بنسميه small signal analysis باستخدام small signal models. فهذا إن شاء الله المحاضرة القادمة. خلينا نلخص كل شيء حكيناه اليوم. The above equations constitute the most basic MOS IV model, long channel model. تذكروا إنها كلها long channel model equations. quadratic model أو low model أو low field model، يعني لها أكثر من اسم هاي المعادلات، ولكنها لللونج channel. This model does not describe modern CMOS devices accurately. Short channel effects. طبعا بالشورت channel حكينا إنه هاي المعادلات ما بتنطبق عليها. But we can use this simple model to develop basic circuit intuition، ولكن نستخدمها حتى يعني نفهم شو اللي قاعد بيصير بالضبط. We will develop better models later. راح نشوف يعني الطريقة نقدر نتعامل فيها مع short channel transistors بطرق مختلفة نوعا ما. The best model is always the simplest one that works. ودائما تذكروا إنه أحسن موديل هو أسهل موديل، ولكنه إيش؟ works، يعني بعطيني represents what's going on يعني in a simple way and in an accurate way. تمام؟ وهيك بنكون كملنا محاضرة اليوم، وإن شاء الله نلتقي غدا. الله يعافيكم. في حدا بحب يسأل أي سؤال؟